السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفة نعيمة. وصفة اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم وصفة البطاطس المحشوة بالجبن اللي كتجي رائعة وسهلة بزاف، مقادير بسيطة ما فيهاش المكونات بزاف، والاهم انها كتجي لذيذة بزاف. اكيد الا جربتوها غتعجبكم وغتعجب وليداتكم ان شاء الله. الا بغيتوا تعرفوا الطريقة والمقادير ديال هاد البطاطس ما عليكم الا تتبعوا الفيديو من اوله لاخره. على بركة الله نبداو ان شاء الله. على بركة الله. عندي هنا واحد 600 غرام ديال البطاطا اللي سلقتها هكذا بالقشره ديالها. ممكن تقشروها وتحطوها تسلقوها. غادي نقشرها كلها ان شاء الله ونديرها في داك الاناء، نكملها وغادي نرجع معكم ان شاء الله. انا سلقتها مبغيتش نضيع الوقت باش نوريكم غنسلقها. وهذا دابا غادي نحاولوا نمعكوها مزيان باي حاجه عندكم، بفرشيط بالملعقه اللي بغيتو. غنمعكوها مزيان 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 حتى نحسوا بها كلها، يعني بحال تعجنات مزيان. عاد غادي ندوزو نكملوا نضيفوا باقي العناصر ان شاء الله. هنا عندي الملح وملعقتين كبيرتين من الطحين، راه 2 معالق هادوك. صافي غادي نخلطها مزيان. هادو هما المكونات بالنسبه للبطاطا. نتوما بغيتو مازال ديروا شي اضافات لداخل في البطاطا، مثلا تلونوها بالخرقوم، ديروا اي حاجه اخرى. المعدنوس اللي بغيتو ديروا اي اضافات ممكن ديروهم، ولكن بالنسبه للوليدات كتعرفوا كيبغوا داكشي غير يكون اصلا هكذا كتجي لذيذه بزاف. مع كنعمروها بالجبن. صافي ملي كنخلطوها مزيان شويه كتبرد، واحد شويه ملي كنخلطوها مزيان بطبيعه الحال كتبرد. كناخذوا هكذا. انا عندي هنا جبن موتزاريلا وهذاك جبن عادي. المهم نتوما استعملوا اي جبن، يعني ما نعطيكمش اسم الجبن، ولكن هذا اللي استعملت انا داك الاصفر خوضه، الجبن الهولندي. ولكن نتوما استعملوا اي جبن عندكم. فانا النصف غادي نعمرو بالجبن الموتزاريلا، هما دوك الكويرات البيضين اللي درت في الاول. والنصف الثاني غادي نعمرو، غنبقى نعمر وحده هكذا ووحده هكذا حتى نكمل كاع البطاطس ديالي. واهم حاجه غادي ان شاء الله ملي غنكملهم كاملين راه غادي ندخلهم للمجمد واحد نص ساعه، ضروري هاد العمليه. عاد غادي ندوزو نديرو لهم واحد الخلطه. غنقول لكم مازال المقادير شنو غادي نحتاجو. المهم غنصايب معكم شي وحدين. كما كتشوفوا بطاطا هكذا راه كتفشى معنا مزيان. صافي كنحاولوا نجمعوها ونعاودوا عاوتاني نكركبوها. نحاولوا نديروا دوك الكويرات يكونوا قد قد. صافي غنبقى مستمره على هاد الطريقه ان شاء الله حتى نكمل كلشي البطاطس اللي عندي. ممكن يعني اللي تقلوا الكميه، الا كنتو عائله كبيره ممكن تزيدوا اللي بغيتو بالنسبه لكميه البطاطس. صافي انا غادي نكمل ان شاء الله، غادي نرجع معكم من بعد ما كملتهم. غندخل هاد الصحن المجمد واحد نصف ساعه. دابا غادي ندوزو نوجدوا الخلطه اللي غندوزو فيها بطاطا. عندي حبه بيض، عندي تقريبا نصف كاس تاع الحليب صغير، وعندي 3 معالق كبار تاع الطحين. غادي نخلط مزيان مزيان. وانتم استعملوا من الاول الضراب اليدوي، انا درت الفرشيطه من بعد غادي نجيب الضراب اليدوي لانه هو اللي غيخلط ليا مزيان. وغنخلطوا هذا الخليط مزيان لانه هو اللي غدوز فيه البطاطس. وعاد غندوزو كنحتاجو حتى الشابلوغ او الخبز المحمص المطحون. ندوزها الاول في هذا الخليط ديال البيض والحليب والطحين،
وعاد غادي ندوزوها في الشابلوغ. ممكن دوزوها فيهم وتخليوها حتى الوقت اللي بغيتو تقليوها عاد تقليوها باش تكون سخونه. انا غير دوزتهم معاك انت ديك الساعه غادي يعني نقدمهم، غير دوزتهم وانا ها هو الخليط غنوريكم القوام ديالو كيفاش كيكون. صافي دابا غادي نجبد البطاطا، هي جبدتها من المجمد وغادي ندوزها هكذا، نبقى نعمرها بالخليط ونحاول نديرها هكذا في الفرشيط باش تقطر شويه من داك الخليط. وعاد غادي ندوز نحطها في داك الشابلوغ، نحاولوا هكذا نعمروها مزيان مزيان. انا مباشره درت في الشبكه اللي غنقلي فيها ديال الفريتوز. ممكن ديرهم غير في المقلاة عاديه، ممكن تحطهم في طبسيل، يعني تحطهم في واحد الطبسيل حتى تبغوا تطيبوهم عاد طيبوهم، يعني تقدروا ديروا لهم هذه العمليه وتسناو عليهم. صافي غنستمر على هذه الطريقه حتى نكملهم كاملين. المهم انا كنت درتهم الاول عمرت الشبكه حيت كنت درت الزيت يسخن وبديت كنقلي وعاد كملت الاخرين، لان كلشي يعني الماكله ديالي كانت موجوده، بقاو غير هادو اللي خصني نكملهم. صافي كنحاولوا نقطروا مزيان دوك الزوائد. صافي كنحطها هكذا في الخبز المحمص المطحون او الشابلوغ. صافي غنكملهم كاملين ان شاء الله، وغادي نوريكم المقله اللي يعني او ديك الشبكه ملي غنعمرها غنوريكم ان شاء الله. ندوزو نقليوهم. انا كنت باقا ما كملتش، يعني غندير هذه التقله وغادي ندوز نخليها تقلى على خاطرها، وغادي ندوز نكمل الشيء الاخر، وغنتلاقاو ان شاء الله باش تشوفوا الشكل النهائي ديالها. ممكن تقليهم غير في المقلاة، ديروا فيها شويه الزيت غير شويه، ما تعمروش بزاف، ماشي هما ما كيبغوش الزيت غزير، واخا غير شويه وتبقاي تقلبيهم. انا حتى عندي الفريتوز جاهزه فيها الزيت وهذا فدرتهم وصافي. هذا هو الشكل النهائي ديالهم، تيجيو رائعين ولذاذ بزاف وشي حاجه مختلفه. تقدمي البطاطس لولادك هكذا محشيه بالفرماج راه تتعجب الوليدات بزاف وحتى الكبار. انا اكيد ان شاء الله الا جربتيها غتنال الاعجاب ديالك. كما غتشوفوا معايا داك الفرماج كيفاش كيجي من الداخل، كتجي زوينه زوينه بزاف. وبالنسبه للبطاطا ممكن تضيفوا على اي اضافات، اي توابل بغيتو ديروا لها شي مذاقات ممكن تضيفوهم، وكيبقى لكم الاختيار بطبيعه الحال. نتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وتجربوا هذه الوصفه. الا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تعملوا جيم، الا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ديالي ما تنساوش تعملوا اشتراك باش توصلوا دائما بالجديد ديالي. وكما كنقول دائما قبلوا عليا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.